السلام عليكم مرة واحدة أخرى. بون دابا غادي نخدمو لو بروميير اكزرسيس كيف ما خدمت معكم بالطريقة العادية اللي يقدر أي واحد يجاوب بها. دونك دابا نخدمو معكم بواحد الطريقة باش نديمونطريوه وصافي. دونك على بركة الله، بسم الله. ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين باش يوصلكم الجديد، ولايك الى عجبكم لا فيديو، وتعليقاتكم كنتسناها بفارغ الصبر باش انا نشوف واش كيعجبكم هادشي اللي كنديروه ولا لا. بون الا بغينا نديمونطريوه هذا باش الا تحط مره واحده اخرى ما يقول بناش. كاين واحد لام دو سيزارو، خصكم تعرفوا هاد لام دو سيزارو ضروري. دوزيام هادي دو سيزارو نورمالمون كيديروا اكسون مهم صافي. كيقول لك سوا واحد اليو ان tel que n appartenant à n, une suite de nombres réels, واحد la suite de nombres soit réels ياك، soit يكون داك لو نومبر réel ولا complexe عقادي صافي. قالك سي elle converge vers elle، الا كانت هاد un converge vers واحد la limite L، alors la suite de ces moyens de Césaro de terme général converge et sa limite est L. الا كانت كتكونفيرجا vers L، دونك راه كنشرحها لكم نكتبها. هانتوما كي كتكتب سي ان هي واحد على ان لا سوم من ان كات ايكال ان ديال باغ اكزومبل او ان صافي. دونك هادي كي هتكتب او 1 بلس او 2 بلس او 3 بلس حتى الاو ان على ان لا سوم فكتها كتكتبها كاع على الان صافي. دونك انا الا جيت نطبق هاد القاعده على هادي وقال لك بان لا ليميت ديالها كتساوي ليا نفس العدد، بون اجي نطبقوها هنا. اجي وحطوا لي هاد يو ان بلس ان موا يو ان هي في ان صافي. نديرلو هكا باش يبان سي بون مزيان هكا. حطوا اون مي في ان، في ان هي يو ان بلس ان موا يو ان صافي. دونك لا ليميت ديال في ان طونك ان تنفير بلس لانفيني ديال في ان كتساوي ليا جوج. ها نتوما يو ان بلس ان موا يو ان كتساوي ليا جوج. الا حطيت هادي في ان كتولي في ان ليميت طونك ان تنفير بلس لانفيني ديال في ان كتساوي ليا جوج. الوغ غنقلبو على هادي، انا كنشوف يو ان سور ان ياكو. اون فوا تشوفوا هاد لا ليميت ديال يو ان سور ان واحد شي حاجه على الان، فكروا في هاد لو تيوريم دو سيزارو. هاد لام سيزارو تفكروها ضروري، عقلوا عليها. اون فوا تلقاو شي حاجه على الان في لا ليميت وقال لكم سي ودير لكم شي حاجه هنا وعطيكم واحد لا ليميت ديالها، عرفوا بانكم غتخدموا بالتيوريم دو سيزارو. هادشي الا ما خدمتوش بالطريقه العاديه كيف كاين في لا فيديو الاول صافي. دونك لحد لهنا باين. حنايا عندنا هاد في ان اللي حطينا هنا كتساوي ان بلس ان مو ان. في ان غنقولوا له هي une suite de termes dans R de termes dans R اولا و dans C complexe. هادشي اللي قلت لكم هنا كيكون يا اما غيال يعني انه dans R اولا complexe يعني انه dans C. سي بون بانت لكم ياكو. دونك افيك ليميت ديال في ان هي هادي، دونك ليميت دونك ان تنفير بلس لانفيني غادي تحطوا ليا في زيرو الحد الاول. مثلا هنا غادي تبدا مثلا بالزيرو في زيرو بلس في ان بلس في دو بلس حتى الفي ان موان زان على الان خصها تساوي ليا داك لا ليميت. هذه هي القاعده. دونك هذه سي ان ديالها. دونك ليميت دونك ان تنفير بلس لانفيني راه كتساوي ليا لا ليميت. فهمتوا؟ دونك الليميت ديال هذاك العدد على ان راه كيساوي لي داك ال. اجي نطبقوها. انا عندي في ان هي يو ان بلس 1 موان يو ان. سي ان تيغال زيرو دونك في زيرو فين ما كان الان نعوضها بالزيرو هي يو ان موان يو زيرو. في واحد سي ان تيغال 1 هي يو دو هي يو ان هي يو دو موان يو ان. سي ان تيغال 2 سي بون دونك هي
V2 كتساوي ليا E3 moins E2. إلا لاحظتوا راكم غاديين U1 تمشي مع U1 U2 تمشي مع U2 U3 تمشي مع U3 تجي U4 تمشي مع U4 وهي بتبقى غادية حتى لين حتى ال Vn moins 1 si n تيغالا n moins 1. وفي هاد لو كا هتجيكم هي Un moins UN moins 1 وهاد UN moins 1 تختزل مع هادي دونك كتبقى غادي كتختزل حتى فين كنلقاو بانه كتبقى ليا في التالي كتبقى ليا موان او زيرو. ها هي حتى ديما كتختزل مع حتى شي حاجه ما كاينش ليها يختزل او زيرو هنا وتبقى ليا الاو ان. دونك هاد لا سوم هادي اللي جمعتو في 0 بلس في 1 بلس في 2 بلس في 3 نكتبها لكم باش تبان لكم الا ما كانش هكا باينه. هانتوما في 0 هي او 1 moins U0 plus V1 هي U2 moins U1 plus V3 هي U3 moins U2 plus غتبقى غادية حتى ال UN moins UN moins 1. دونك هاد U1 هتمشي مع U1 U2 هتمشي مع U2 U3 هتمشي مع U3 UN moins 1 هتمشي مع UN moins 1 على كلشي على ال N. أنا غير عوضت دونك N تنفيغ plus l'infini صافي. دونك شنو غيبقى ليا غتبقى ليا moins U0 plus UN sur n limite tant que n tend vers plus l'infini. هاد الأو هيكون ناقص 3 1 2 5 10 اللي بغا يكون حيت عدد الحد الاول ديال المتتاليه دونك هيكون عدد. دونك الا كان عدد واحد العدد على الانفيني كيساوي لي 0 ال على الانفيني هي 0. هذه قاعده ديال من القواعد العشريه ديال النهايات اللي قريتوهم في 5 في 6 بلوتو 6 قلتو النهايات. دونك ال على الانفيني هي 0 3 على الانفيني هي هذا 3 على 100 مليار اللي بغا يكون على الانفيني كتعطيني 0. دونك او 0 كيف ما كان بون اجي نفرقها لكم باش تبان لكم هي موان او 0 سور ان بلس او ان سور ان. هذه الليميت دونك ان تنفيغ بلس لانفيني بانت لكم. دونك هذه شنو قلنا العدد على الانفيني حيت ان تنفيغ بلس لانفيني هو 0 فيو. دونك بقات لي u1 sur n limite دونك n تنفيغ بلس لانفيني ديال u1 sur n. هذه اللي مدومونديا كنقلبوا عليها ياكو. شنو قال لكم في القاعده انها هاد الليم ديال سيزارو كتقولك بان الا كان هادشي كيساوي هادشي وكانت لا ليميت كونفيرج دونك راه كتساوي داك ال داك العدد اللي خرج لكم. شنو هو كنشرحها لكم حيت فريمون هاد التيوري ما كانش يتحط للناس اللي داك العام دوزوا الباك وما غاديش يفهموا. بون هانتوما باختصار عندكم واحد ليميت عطاكم هنا واحد ليميت دونك ان تنفيغ بلس لانفيني ديال او ديال 5 باغ اكزومبل ديال شي في ان كتساوي لي باغ اكزومبل